السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم السبت 15 إبريل 2023 اتفاجئ الشعب السوداني والعالم كله باشتباكات في السودان بين الجيش السوداني وقوات تسمى قوات الدعم السريع. بعدها كل الناس بتسأل هو ايه اللي بيحصل في السودان ومين هم قوات الدعم السريع، وهل قوات الدعم السريع قوات شرعية داخل السودان أم قوات معتدية، وايه هي سبب الاشتباكات بينهم. تعالوا نشوف ايه اللي بيحصل في السودان، وفي اخر الفيديو هقولك بالارقام ازاي السودان من اغنى دول العالم. اهلا بيكم. الشعب السوداني من اطيب الشعوب اللي ممكن تتعامل معاها في الوطن العربي، لكن للاسف على مدار السنين اتعرض لصراعات كتير، اخرها الاشتباكات بين الجيش السوداني بقيادة عبد الفتاح البرهان وميليشيات الدعم السريع بقيادة محمد حمدان وشهرته حميدتي. الأول إيه هي ميليشيات أو قوات الدعم السريع؟ هنرجع لورا شوية. في فبراير 2003 تحديدا في إقليم دارفور كان بيعيش في دارفور سودانيين من أصل عربي وسودانيين من أصل أفريقي. السودانيين اللي من أصل أفريقي اتهموا الرئيس عمر البشير وقتها بالتمييز العنصري والتفرقة بين السودانيين من أصل عربي والسودانيين اللي من أصل أفريقي. راحوا مؤسسين حركتين، حركة سموها حركة تحرير السودان وحركة تانية اسمها العدل والمساواة. وبدأت الخلافات بين الحركتين والحكومة السودانية لدرجة أنه حصل اشتباكات مسلحة بين الحركتين والجيش السوداني. الرئيس عمر البشير وقتها استعان بالسودانيين العرب الموجودين في شمال دارفور واتعرفوا وقتها باسم ميليشيات الجنجويد، وطلب من ميليشيات الجنجويد انهم يقاتلوا المتمردين في دارفور بدل من الجيش السوداني والسيطرة على الإقليم من المتمردين الأفارقة. ومع الوقت أصبح محمد حمدان الشهير بحميدتي هو قائد ميليشيات الجنجويد، لدرجة أن الرئيس عمر البشير منحه رتبة فريق. بالمناسبة حميدتي من دارفور كان بيشتغل في بداية حياته في تجارة الإبل وبعدها في تجارة الذهب حتى أصبح من أغنى أغنياء السودان. وبالفعل قدرت ميليشيات الجنجويد إنها تسيطر على الوضع في دارفور، ولكن يقال إنهم ارتكبوا جرائم حرب في دارفور. وبعد 10 سنين الحكومة السودانية وقتها فكرت إنها تستعين بميليشيات الجنجويد لمواجهة أي جماعات متمردة داخل السودان، لكن تحت مسمى قوات الدعم السريع، وتكون قوات عسكرية منفصلة عن الجيش السوداني وتكون تحت قيادة جهاز الأمن والمخابرات في السودان. لغاية هنا عرفنا مين هي قوات الدعم السريع وهل هي قوات شرعية أم لا. تعال نشوف ايه سبب الخلافات بين الجيش السوداني وقوات الدعم السريع. رغم ان السودان من اغنى الدول العربية بموارده اللي للأسف مش مستغلة، الا ان غلاء الاسعار والفقر والبطالة والفساد انه يقوم بثورة يوم 19 ديسمبر سنة 2018 ضد نظام عمر البشير. وبعد 4 أشهر تحديدا يوم 11 إبريل 2019 أعلن الجيش السوداني خلع الرئيس عمر البشير، وتم الإعلان عن مجلس عسكري انتقالي بقيادة عبد الفتاح البرهان وتعيين محمد حمدان نائبا له. طبعا عارفين مين محمد حمدان. محمد حمدان هو قائد قوات الدعم السريع. القرارات دي ما عجبتش الشعب السوداني لأنهم كانوا عايزين مجلس مدني يدير السودان، وفعلا حصل اشتباكات بين الثوار والجيش السوداني وسقط ضحايا كتير. بعدها حصل اتفاق بين المجلس العسكري والثوار على تشكيل مجلس سيادي مكون من 6 أعضاء مدنيين و5 أعضاء من العسكريين، ورئيس المجلس السيادي هو عبد الفتاح البرهان ومحمد حمدان حميدتي نائبا له. وفي ديسمبر 2022 وقع المجلس العسكري على اتفاقية سموها الاتفاق الإطاري، وكانت بتنص على البند الأول انتقال السلطة للمدنيين خلال 2 سنين، البند الثاني دمج قوات الدعم السريع داخل الجيش السوداني، وبكده هيكون في السودان جيش واحد تحت قيادة واحدة. وهنا سبب الخلاف. حميدتي طبعا ما عجبوش الكلام ده، لأن لو حصل الاتفاق ده كده هيسحبوا قوات الدعم السريع منه،
وبدأت الخلافات بين عبد الفتاح البرهان وحميدتي. أهمها إن عبد الفتاح البرهان كان عايز يدمج قوات الدعم السريع مع الجيش خلال سنتين، وحميدتي كان عايز الدمج خلال 10 سنوات. وكمان كان في خلافات تانية على الرتب اللي هيتم منحها لقوات الدعم السريع، لدرجة إنهم اتهموا بعض بالمماطلة في تنفيذ الاتفاق. البرهان اتهم حميدتي بالمماطلة عشان هيتم سحب قوات الدعم السريع إلى الجيش، وحميدتي اتهم البرهان بالمماطلة عشان يستولي على السلطة. حميدتي نقل كل قواته إلى الخرطوم. راح البرهان أعلن إن الجيش هيتصدى لأي هجوم لحماية السودان، وللأسف بدأت الاشتباكات وكل طرف بيتهم الآخر بالخيانة، لدرجة إن عبد الفتاح البرهان أصدر قرار بحل قوات الدعم السريع، وطبعا حميدتي وقواته رفضوا القرار وقالوا إنه قرار غير قانوني. بعدها أعلنت قوات الدعم السريع سيطرتها على القصر الجمهوري وعلى مبنى الإذاعة والتلفزيون وعلى مطار مراوي وعلى 90% من العاصمة الخرطوم، وأعلنوا إنهم هيستمروا لغاية القبض على البرهان نفسه. طبعا كل الاشتباكات دي كانت في المدن السودانية، ده للأسف سبب مقتل عدد كبير من المدنيين السودانيين. السؤال هنا، هل السودان داخل على حرب أهلية؟ ربنا يستر. استنى قبل ما تقفل هقولك ازاي السودان من أغنى دول العالم. خليني أقولك إن السودان رقم 1 عالميا في مساحة الأراضي الزراعية، لأنها بتمتلك أكتر من 80 مليون فدان أراضي زراعية، ولكن للأسف غير مستغلة. ولو الأراضي دي اتزرعت هيحول السودان إلى أكبر اقتصاد زراعي في العالم. والكارثة إن السودان بيستورد 50% من احتياجه من القمح. السودان هي موطن الماشية في العالم، يمتلك 150 مليون رأس ماشية. السودان هي ثالث أكبر مصدر للبترول في أفريقيا بعد نيجيريا وأنجولا. السودان هي أكبر منتج للذهب الحقيقي في أفريقيا، لكن الكارثة إن نص الذهب المستخرج بيتم تهريبه للخارج. السودان فيها أكتر من 200 هرم تقريبا، يعني ممكن تكون رقم 1 في السياحة عالميا، لكن بسبب الصراعات الداخلية